المذكرات قريب تنتهي. أنا في المذكرات بديت هذه 5 سنوات منذ غادرت الحكومة في 2012 وأنا نكتب. كي تكتب على 60 سنة عندك ما تكتب. وإن شاء الله هذه السنة 2019 يخرجوا المذكرات. القادمة في سيلا. آه، أكيد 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 أكيد، ماشي كتاب، كتب كتب.